بص، هو المفروض انا اكون فرحان، والحقيقه يعني هو الماتش كان متوسط، والاهلي عمل مباراه كويسه، مش احسن حاجه ولا وحشه، ولكن مباراه كويسه. بل كمان ممكن تكون احلى من مباراه البلوزداد الجزائري اللي احنا تعادلنا معاه من كام يوم. ولكن في كام حاجه لازم الواحد هيقعد يتكلم عليها كل شويه. حسين الشحات النهارده جسد نفسه في الشوطين. شوط اول من المباريات اللي يقول لك ان حسين الشحات ده مش ماتشه، وتحس ان هو بيلعب بالعافيه، وان هو مش شايف، مش بيبص على الناس، وباصص على نفسه هو هيعمل ايه. والشوط التاني هنقول لك ان حسين الشحات كان بيعمل بعض الاداءات الفرديه الدفاعيه والهجوميه حلوه، ومجهوده في الاخر خلاه يجيب جون عن طريق اسيست حلو من موديست، اللي جاياله رفعه بلسم، اوفر بلسم من اوفرات عمرو السوليه، او شيب بقى، يعني هي مش اوفر، تعتبر شيب اكتر من اوفر. وعمرو السوليه لما يبقى مزاجه رايق، انت بتاخد احلى كوره ممكن تشوفها. ولكن خلينا نتكلم في الايجابيات الاول، ونتكلم في كام نقطه مضيئه. من ضمن النقاط المضيئه هو مصطفى شوبير، اللي خلاص بيثبت نفسه ان هو حارس كبير ويقدر يقف في النادي الاهلي، ويقف في اي وقت. وهو راجل دايما طول ما انت بتحتاجه بيفضل موجود. واعتقد ان خلاص ان مصطفى شوبير مش هيمشي من النادي الاهلي، لا اعاره ولا بيع، وبنسبه 80% هو الحارس المستقبل، وهو الحارس القادم بعد محمد الشناوي لما يعتزل او مستواه ينزل خالص مره واحده. مصطفى شوبير النهارده في الشوط الاول هو السبب ان الاهلي يخرج بنتيجه تعادل 0-0 في الشوط الاول. مصطفى شوبير في الشوط الاول خصوصا اول تلت ساعه شايل جونين، واقف بكل ثقه علشان نخش على اللاعب الثاني هو ياسر ابراهيم. هو نجم المباراه بلا منازع، نجم المباراه ياسر ابراهيم. جه اليوم من ما نقولش ان ياسر ابراهيم بيلعب حلو جنب محمد عبد المنعم، لا، ياسر ابراهيم النهارده غطى على 3 غلطات شبه رايحين اهداف فينا من عبد المنعم. عبد المنعم بيقدم مستوى مزري جدا من ساعه بطوله افريقيا لمنتخب مصر لحد اللحظه دي. الثقه الزايده اللي هو فيها ترجمه الكلام ده بعد ما غلط 3 غلطات ان كرة عاديه جدا طلعها اوت علشان يهدي اللعب ويهدي نفسه، ويقول لنفسه اعمل ريستارت كده واهدى، انت لسه ما عملتش حاجه. احنا بنقول انت كواليتي احسن مدافع في مصر، ولكن الثقة والغرور مع بعض في الأداء هو ده اللي هيخرب عليك مسيرتك ومستقبلك. أنت بتلعب في نادي بتاع بطولات، يعني يا عبد المنعم تلعب المضمون. اعمل الحاجات اللي أنت بتحب تعملها والماتش هادي وأنت على أرضك. اللعيبة مشدودة شوية، اللي قدامك خايفة، لكن أنت على أرضهم ومضغوط وآخر واحد، وبتحاول تلم أو تعدي أو تعمل تمويه باللي أنت بتعمله دايما ده. ما ينفعش، خصوصا ان انت غلطت. ياسر ابراهيم النهارده كان راجل مباراه، كان احسن واحد في الدفاع، كان احسن من علي معلول وعبد المنعم ومحمد هاني. محمد هاني كالعاده يغتسل، يعني النهارده برضو تحس ان اللعيبه النهارده كانت بتقدم كل مستوياتها في نفس المباراه. محمد هاني كده كده هجوميا هو مش قوي ومش حتته. دفاعيا كان متوسط، لدرجه ان الشوط الاول والتاني نفس الهجمه اللي الوينج بتاع مدياما ياكل محمد هاني ويخش على الخط ويحاول يتوغل عشان حد يلمسه ياخد ضربه جزاء. عدى منه مرتين ثلاثه. انفعل في كرة غريبة الفاول على امام عاشور، مش فاول، لكن انفعل عليها انفعال غريب، حتى الحكم مستغرب، الحكم بيديله انذار ومستغرب، طب انت عاوز تضرب ده ولا؟ انا مش فاهم. المهم مصطفى شوبير، ياسر ابراهيم، عودة حميدة الكريم ندفد، اللي انا كنت مرعوب ان يوم ما يلعب ويرجع يلعب من اصاباته المزمنة دي، إن يوم ما يرجع يلعب في ملعب معفن زي ده. ولكن الراجل ادى شوط اول حلو قوي قوي، وكان قاطع كرات حلو، وكان سريع. واخيرا في نفس جديد اتحط في نص الملعب تاني، عشان يبقى النادي الاهلي عنده كمية نص ملعب سواء مصاب بقى او سليم، عموما كمية كبيرة، واغلبهم الجودة بتاعتها عالية قوي. كده كده نسبة 90% ديانج هيبقى ماشي في الصيف اللي جاي. واعتقد ان كريم نيدفيد لو فاق وفاق من اصاباته اللي اتلغت تماما مع فيوتشر سبحان الله، واول ما رجع ما لعبش ماتش واصاب. ولكن كريم نيدفيد في نص الملعب هيبقى سلاح قوي جدا جدا، لان واضح ان كولر
مش معجب بأكرم توفيق في نص الملعب، وواضح إن كولر عرف بتصريحات أكرم توفيق إن هو عاوز يلعب على طول بقى في الباك يمين، الباك رايت اللي هو الباك يمين برضه، مش نص الملعب. فما تعرفش إيه اللي حصل، أو كولر حب يعلم أكرم توفيق أدب. طب أنا اللي جاي من الإصابة وخايف على نفسه هلاعبه أساسي وأنت لأ. هنشوف. خصوصا إن أكرم كان مستواه مش حلو وما كانش أحسن حاجة في مباراة بلوزداد الجزائري، ولكن كريم نيدفيد مع السولية كانوا عاملين ثنائية حلوة مع إمام عاشور. إمام عاشور اللي النهارده قدم مباراة كويسة جدا وحلوة جدا، ولكن مودست برضه قدم مباراة حلوة وكويسة ومقبولة. ولكن أنا عندي سؤال يا جماعة، هما في حد مخبي عليكم إن اللاعب الطويل بيتلعب له يعني عرضيات؟ أنا مش فاهم بجد. يعني مودست أنا نفسي يجيله عرضية. أنا بقيت مشتاق، بقيت عبده المشتاق إن يجيله عرضية لمودست على راسه. الراجل كذا كرة يطلعها بيهول علينا او كورن علينا، هو اللي بيطلع الكرة بدماغه. ولكن في الهجوم احنا ما بنطلعش، احنا مش بندي كور لمودست. ما تفهمش. حسين الشحات أنن بشكل غريب في كورة من ضمن الكور في الشوط الأول اللي كانت رايحة شبه انفراد وهجمة سريعة، أنن فيها لا باصة لمودست ولا باصة حتى لتاو ولا حتى باصة لإمام عاشور اللي كان جنبه، ولكن قرر يركنها فوق خالص. وكالعادة ضيع الأهلي هجمة عشان مودست يديها له في الشوط التاني ويجيب بيها جون. وسام ابو علي ولا بن علي ابو علي تقريبا لما نزل اخيرا شفنا مهاجم في الاهلي سريع. الراجل بيجري على الجون، يديله كوره قدامي وانا هاجي اروح على الجون، مش هتطرف في يمين ولا شمال ولا هقف اخد نفسي زي مودست واشوف هبص يمين وارجع تاني. لا الراجل يعني ما عملش حاجه برضو العنتريه واخيرا جبنا مهاجم عالمي، لا. ولكن اللاعب واثق من نفسه، اللاعب تقيل، المهاجم تقيل كثقة، الراجل خفيف كسرعة، الراجل عاوز يعمل حاجة. وإن شاء الله نشوفه كتير وكتير الفترة اللي جاية، ويكون هو الحل الأمثل للمهاجم. لأن مودست مش هينفع في كتير من الماتشات طالما أنت مش بتعتمد على العرضيات، وهتحتاج لاعب زي وسام هو الكرة الأحلى والسرعة طبعا مع كهرباء. النادي الاهلي كسب وخد المركز الاول، خد المركز الاول، وان شاء الله هنكسب يانج افريكانز في القاهره وناخد الاول ونضمنه خالص. ولكن النادي الاهلي ساعات بيحسسني ان هو اقوى فريق في العالم، واوقات تانية بحس ان هو لعبته ايه ده، احنا مش يومنا النهارده خلاص بقى نخسر. في لقطات كده بتحصل غريبه. يعني الشوط الاول كان شوط غريب، الشوط التاني الاهلي موت الشوط التاني بعد الجون الاول اللي جابه حسين الشحات، وكان في شويه دفاع هنا وتكليح بقى وكلاحه وطلع كوره، مفيش لعب كتير لحد ما رضا سليم نزل ووسام نزل. رضا سليم عمل شويه حلوين مع وسام وبقى في كده روح تاني رجعت. واعتقد لو كان في 10 دقايق تاني ربع ساعه تاني كان ممكن الاهلي يجيب جون تاني بسهوله، لان ميدياما فريق سهل جدا وفريق متواضع جدا. في الشوط الاول ميدياما اللي كان بيضيع فرص الاهلي وصل كذا مره، لولا بس الرعونه ولولا بيرسي تاو مش مركز قوي، مودست مش عارف بيباصي فين، مش عارف حسين الشحات عاوز يلم الاول. لولا كده كنا احنا جبنا هدف واتنين في الشوط الاول. مدياما مش فريق اللي انت تقارن فيه لعيبه، ولكن مستويات اللعيبه. عشان كده بقول لك في لعيبه النهارده عملت كل كاريرها في الماتش، مستواها الحلو عملته ومستواها اللي بيبقى وحش برضه عملته. ولكن اللعيبه المضاءه هو ياسر ابراهيم ومصطفى شوبير وكريم نيدفيد نظرا للغياب الكبير اللي كان موجود، وامام عاشور. هم اكتر اربعه من وجهه نظري كانوا عاملين مباراه قويه جدا وحلوه جدا. والحمد لله على الفوز ومبروك. وما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب للقناه، لان القناه تبكي من قله اللايكات. وكان معكم احمد عادل، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.